بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم بارك وزيد في ديالك. سلعة انوك، نعجة ديال انوك، حوليه مطبوعة هاد العام هادي. اللهم بارك. المليح ديال المليح، الله يسخر المولى، ما بغاش يبيعها ويكسبها، تبارك الله. مليحة. تبارك الله، اللهم بارك. اخويا عبد الرحيم، والله تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. كاين الناس اللي شحال مع مادام كاع ما وصلوا لهذا ال niveau هذا كاع. ها والله الا كاين الناس اللي منخرطين 15 عام ومازال ما وصلوش هذا ال niveau. تبارك الله، اللهم بارك. خروفه المرشومه هاد السنة هادي تتادله، ماشي للبيع. سلعه تبارك الله تكسب، اللهم بارك. سلعه ديال الخاطر ديال العشاق، تبارك الله. تبارك الله، اللهم بارك. والقطار تبارك الله، اللهم بارك. الله يسخر لهم وليهم. عبد الرحيم، كاين اخويا القدر المليح كاين، الله يسخر ويجيب التيسي. الله اخويا لا سلعه تتفرح، تبارك الله. مرحبا اخويا عبد الرحيم، الله ود تبارك الله. كاين الناس والله ما الا شحال معاهم والله ما وصلوا لاش. اش تكونوا صريحين، والله الا شحال ما بارك. تبارك الله. اللي بغى يخدم ويضرب ثمر على راسو ولو يبدا بعدد قليل والامكانيات محدودة، راه تبارك الله في راه كاين تبارك الله التطور. السلعة تعطي فيها واحد الثمن تبارك الله ما شاء الله، ولكن ماشي اللي بيع، غير تبقى السلعة ديال تادلها. السيد بحال 3 سنين في الجمعية، الغنم ديالو تيخدمها في حوله سوبير، تبارك الله. كاينين النتيجة، كاين النتيجة، كاين الزين ومعلام ان شاء الله تبارك الله. الحوليه هذه يا سلام، القدار تبارك الله. في المستقبل ان شاء الله يبان معنا. هذه كانت تعطى فيها واحد الثمن، ولكن مولاها في الاخير قرر ما يبيعهاش، بغا يكسبها. اغلبية ديال سنان الحليب باقا كاملة تقريبا، سنان الحليب الا ثلاثة اللي مطيحين اللي هرسوا، والاغلبيه راه باقيين سنان الحليب تبارك الله. لقوا الظهر تو. تبارك الله. والمرقد زين اخو عبد الرحيم هنا ياك؟ المرقد ايوا تتشيري المرقد ديال تادلا تبارك الله، تبارك الله. 3 سنين الاولى وتوجد بحال هادشي راه ماشي سهلة الصراحة، فالظروف المناخية الصعبة وتوجد سلعه بحال هادي راه اللهم بارك. والله يسخر ويجيب التيسير. ونسال الله انه بغيتنا يجيب شي روية ديال الشتاء، الله يغيثنا من عنده. تبارك الله، اللهم بارك. سلعه.